السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معادنا مع حلقة جديدة من شرح نظم معلومات جغرافية. حلقة النهاردة هتتكلم عن ان احنا ازاي نحول خريطة جيولوجية نعملها ديجيتايزنج او نحولها لديجيتال ماب بالطريقة الرسم اليدوية. زي ما احنا شايفين نموذج قدامنا للخريطة جيولوجية بسيطة. هنحاول نشتغل عليها نطبق عليها الكلام ده. عندنا المفتاح بتاع الخريطة بيقول لنا كل حاجة على الخريطة هي عبارة عن ايه. البرامج اللي هنستخدم برنامج جلوبال مابر عشان نعمل بيه تصحيح لمكان الخريطة، بحيث ان احنا نعمل لها تصحيح ونحولها لخريطة نظام متري عشان تبقى اسهل معانا في الرسم. اول خطوة هنفتح الخريطة بتاعتنا، نروح المكان اللي احنا حافظينها فيه ونفتحها. هنقول له يس عشان نعمل لها ريكتيفاينج. الخريطة عليها إحداثيات في الكورنر هنا وفي الكورنر تحت. هنعمل زوم ان على الكورنر، نحط نقطة كنترول بوينت وهنكتب الإحداثيات اللي قدامنا في الإيست والنورث. نورث 22 19 40 ثانية. هنقول له add point to list. كده حطينا أول نقطة. هنروح على الكورنر التاني اللي هو تحت هنا، هنكبر هنحط نقطة كنترول بوينت ونشوف الإحداثيات ندخلها. دي 47 05 ودي 17. نقول add point to list. اوكي وهنقول له apply. اوكي هنقول له اوكي. الخريطة اتصححت، اخدت احداثيات الحقيقية بتاعتها. هنحاول بس نتأكد من مكانها مظبوط في الطبيعة، ولو محتاجة ان هي تتصحح او تتعدل لو فيها شيفت او حاجة هنقارنها بصورة البيز ماب اللي موجودة اونلاين اللي هي الورلد ايميجري. هنفتحها من هنا وورلد ايميجري، هنقول له كونكت، هنلاقيها فتحت معانا. هندوس على الكنترول سنتر ونختار الصورة بتاعتنا نخليها تبقى تظهر فوق صورة البيز ماب او الورلد ايميجري، ونبتدي نقارنها. هي موجودة في مكانها طبيعي، بس ممكن يكون فيها بعض الشيفت لان هي مرسومة بخط، مرسومة بالايد، فممكن يبقى فيها بعض الشيفت. فهندبل كليك عليها وهنخليها شفافة عشان نشوف اللي تحتها. اوكي ونبتدي نقارنها بالصورة اللي موجودة قدامنا. هي مظبوطة في بعض الأجزاء، وفي أجزاء تانية هنلاقيها في بعض الشفت فيها زي الجزء ده. هنحاول نعدلها قدر المستطاع بحيث ان هي تبقى أدق ما يكون. هنحاول نعدلها نشوف الشفت. هنيجي عليها من الكنترول سنتر ونقول كليك يمين ونقول له ريكتيفاي تاني، ونروح على الجزء ده على سبيل المثال اللي هو فيه المشكلة. هنعمل زوم عليه، المفروض دي تكون هنا. فاحنا هنيجي نختار هنا من الزوم فيو ونحط كنترول بوينت هنا ونقول له ان هي في الطبيعة المفروض تكون هنا. كده حطينا النقطة هنا وحطيناها هنا، فهنقول له add point to list. هيدينا نقطة كمان، النقطة التالتة. وهنحاول نشيل أقرب نقطة ليها اللي هي بوينت 1 دي على أساس ما تعملش شيفت معانا. delete. هنقول له يس وبعد كده نقول له اوكي ونشوف نتشيك على هنلاقيها يعني ظبطت إلى حد ما. الجزء ده اتظبط إلى حد ما. طبعا هي مش تبقى دقيقة قوي بس يعني نحاول قدر المستطاع ان احنا نخليها في مكانها مظبوط. بعد كده هنحاول نحفظ الصورة دي. هنشيل الورلد ايميجري، هنختار الصورة دبل كليك ونخليها ألوانها 100%، نخليها واضحة، نشيل الشفافية بتاعتها ونحاول نصغرها شوية كده بحيث ان هي تبقى مالية الشاشة عندنا. وهنروح على البروجيكشن من هنا configuration. هنختار البروجيكشن عشان نحولها المتري لنظام متري. ممكن نحولها ليو تي ام. يو تي ام هي واقعة في زون 36. هنقول له اوكي وهنروح نعمل حفظ فايل، نعمل لها اكسبورت ريستر ايمج فورمات.
هنقول له خلينا جيوتيف. اوكي، وهنروح نحدد المساحة اللي هي هتطلع معانا، وممكن نطلعها كلها بحيث ان احنا هنحتاج المفتاح. وهنقول له اوكي، وهنروح على المكان اللي احنا عايزين نحفظها فيه، وهنقول له جورجي ماب ريكتيفايد المصححة. نقول له سيف. ننتظر ان هو يخلص، هو يحفظها معانا بالنظام المتري. ننتظر ان هي تتحفظ معانا. كده هي اتحفظت. بعدين خلاص برنامج الجلوبال مابر دور انتهى. هنبتدي نستخدمها من برنامج الارك. هنروح على المكان اللي احنا حافظين فيه الداتا، هنعمل كونكت فولدر من الارك، وهنروح على المكان اللي احنا حافظين فيه الداتا بتاعتنا، وهنروح على الصورة اللي احنا حفظناها اللي هي الجيولوجي ماب ريكتيفايد دي، نفتحها على طول وهنقول له اعمل لنا البيراميد. اوكي، ننتظر ان هو يعمل بيراميد. اللي هي فتحت معانا على الارك مصححة، احداثياتها UTM زون 36. بعد كده هنبتدي نتعامل معاها على البرنامج الارك، بحيث ان احنا نحاول نرسم كل اللي فيها، وهنمر بخطوات بالترتيب في موضوع الرسم. اول خطوة عندنا هتكون هي ان احنا نعمل الجيو داتابيز او الشيب فايل اللي احنا هنرسم جواها. في ناس بتفضل تشتغل بالجيو داتابيز، في ناس لسه بتفضل تشتغل بالشيب فايل. مش هتفرق، احنا هنشتغل جوه الجيو داتابيز. هنروح على الارك كاتالوج، هنروح على المكان اللي احنا حافظين فيه الشغل بتاعنا، هنعمل كليك يمين وهنقول له نيو فولدر، وهنسميه جيولوجي. بعد كده هنقف على الفولدر اللي احنا كريتناه، وهنقول كليك يمين برضو، هنقول create new personal geo database. هنسميها geology map. بعد ما كريتناها كليك يمين عليها برضو، وهنقول new feature class. احنا عندنا طبعا الخريطة فيها بوليجون، وفيها الستراكشر لاين، وفيها الستراكشر ميجرمنتس اللي هي على شكل بوينتس. فاحنا هنختار اول حاجة البوليجون، وهنسميها جيولوجي interpretation generative. وممكن نحطها في الالياس برضه نفس الكلام، وهنقول بوليجون. طبعا مش هيبقى في ولا الزد ولا الام، فمش هنختاره. هنقول نيكست. هنختار البروجيكشن بتاعنا اللي هو زون 36. هنقول نيكست. نيكست. هنبتدي نكريت الفيلدز اللي احنا محتاجينها. محتاجين نحط الجيولوجي، الجيو كود لو احنا هنحط كود، ونختاره يبقى تكست، و50 حرف، ممكن نخليه 25 لان الكود بيبقى مختصر. ونقول الجيو تايب لو احنا هنصنف دي ممكن تبقى 100. وهنبتدي نضيف الفيلدز اللي احنا عايزينها. ممكن description تكست، ده ممكن يبقى كبير شوية، ممكن 150 حرف. ونضيف بقى كل الفيلدز اللي احنا محتاجينها. ونقول finish. هنلاقي اتكريت جوه الداتابيز الفيتشر كلاس اللي هو الجيولوجي. هنكريت فيتشر كلاس تاني لل نيو فيتشر كلاس للستراكشر، هيبقى بولي لاين او لاين. هنسميه structure او تكتونيك لاين، مش هيبقى فيه ولا الزد ولا الام. والنكست هنختار الزوم برضو
نكست نكست، ونبتدي نشوف برضو لو في الاستراكشر كود، لو احنا هنحط اكواد ويبقى تكست، وبرضو الكود بيبقى مختصر فممكن 25 حرف. وبعد كده structure type أهم حاجة، وممكن يبقى 100 حرف. والديسكريبشن ممكن يبقى 150. ولو هنضيف أي فيلدز تاني ونقول له finish، ونكريت feature class تالت new feature class. للبوينتس هيبقى عبارة عن point، ونقول structure measurements، ونقول له next. زون 36 برضو next next. ونقول برضو الكود لو في كود next 25. ونختار structure type text حرف مثلا، وال description. next. كده احنا عملنا التلاتة فيتشر كلاس. واحد مثل للبوليجون هيبقى فيه الجيولوجيا، واحد هيبقى فيه الستراكشر ميجرمنتس اللي هي الفولتس والكوارتز فين وكده، وواحد هيبقى فيه الستراكشر ميجرمنتس اللي هي موجودة على الخريطة. وهنلاقي اوتوماتيك الفيتشر كلاس اللي احنا كريتناها نزلت معانا في التيبل اوف كونتنت، واحد للبوليجون واللاين والبوينت. الخطوة اللي بعد كده اللي احنا هنشتغل عليها ان احنا نعمل التمبلت بتاعتنا اللي احنا على اساسها هنبتدي نرسم. بنحاول نخلي الليجند او المفتاح اللي موجود، نعمل سيمبل لكل فيتشر موجود او لكل حاجة موجودة في المفتاح. فهنيجي على الجيولوجي انتربريتيشن اللي هي البوليجون، دبل كليك، وهنروح على سيمبولوجي، وهنروح هنختار كاتيجوري بحيث ان احنا هنبتدي نصنف على حسب الجيولوجي تايب. ولازم نتأكد ان احنا اخترنا الفيلد اللي هو هنصنف على اساسه اللي هو الجيولوجي تايب. هنقول add value، هنروح نضيف القيمة اللي احنا عايزينها. هنقول الوادي deposit زي اللي موجودة في المفتاح. هنقول له add to list، وهنقول له traces add to list، وهنقول له courses fee. add to list، والintermediate volcanic intermediate meta volcanic. add to list، والalteration zone alteration zone. و لسه في حاجة ممثلة للبوليجون، الكورتز فين، activist وكورتز بروسس. activist وفي التيلينج، activist وفي البامبس، activist. في حاجة تاني هنقول اوكي، هينزلوا لنا هنا. اوكي هنشوف بس في الليجند في حاجة تاني، في حاجة تاني محتاجة بوليجون في الاولد ترينشز. دبل كليك نقول له add value،
كده احنا حطينا كل الموجود في المفتاح تقريبا. هنبتدي دلوقتي نختار السيمبلز اللي احنا عايزينها. التريشن زون مثلا ممكن نديله اللون، نديله اي هاشرينج مثلا، ناخد الهاشرينج دوت. هنبتدي نعدل كل السيمبلز. وبعد ما انتهينا من ان احنا نعمل السيمبل لكل جورج تايب عندنا او لكل تايب موجود بالنسبة للبوليجون، هنعمل نفس الكلام بالنسبة لللاين، بالنسبة للستراكشر برضه هنيجي نفس الكلام على الستراكشر. دبل كليك، هنختار كاتيجوري برضه، ونختار نتأكد ان احنا نختار structure type اللي احنا هنصنف على اساسه، ونقول add value، وهنعمل نفس الكلام اللي عملناه في البوليجون. عملنا التصنيف بتاعنا زي البوليجون. هنبتدي برضو نعدل السيمبل بحيث ان احنا نحط سيمبل مميزة لكل فيتشر عندنا او لكل structure type عندنا. دلوقتي حطينا سيمبل لكل الستراكشر اللي عندنا. هنعمل نفس الكلام بالنسبة للبوينتس او الستراكشر ميجرمنتس. هنشوف البوينتس اللي عندنا اللي محتاجين نمثلها. عندنا الكورتس فين، وعندنا فوريشن نفس الكلام. كليك يمين، دبل كليك، وهنقول كاتيجوري، وهنختار التايب نفس الكلام، وهنقول add value، وهنعمل نفس الكلام زي ما عملنا في البوليجون وفي اللاين. خلصنا، احنا عملنا سيمبولوجي على حسب التايب لكل الستراكشر ميجرمنتس اللي موجودة. كده احنا خلصنا التمبلتس بتاعتنا. هنبتدي نخش على ان احنا نرسم. نبتدي نرسم المحتويات الموجودة قدامنا في الخريطة. هنفتح التول بار اللي هي اسمها الاديتور. هنلاحظ ان احنا اول ما نعمل start editing هنلاقي كل التمبلتس اللي احنا كريتناها وكل السيمبل اللي احنا كريتناها نزلت معانا هنا في اليمين. هيبقى سهل بعد كده ان احنا ناخد السيمبل على طول ونرسم، وهو هيصنف على حسب التايب. يبقى احنا بنرسم وبنعمل سيمبولوجي في نفس الوقت. ده كان نهاية الجزء بتاع النهاردة. هنكمل ان شاء الله في الجزء التاني طريقة ازاي نبتدي نرسم البوليجون واللاين والبوينتس. تابعونا ان شاء الله في الجزء التاني، واتمنى التوفيق للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوقت معدى مع الجزء التاني. هنتعرف في الجزء التاني على طريقة الرسم. احنا خدنا في الجزء الاول ازاي نصحح الخريطة، ازاي ان احنا نعمل الجيو داتابيز، وازاي ان احنا نعمل التمبلت اللي احنا هنرسم على اساسها. دلوقتي هنبتدي ان احنا هنشوف ازاي ممكن نتعامل مع الرسم. الرسم في البرنامج الارك جي اس سهل جدا في الاركمان، بس في تريكات كتير هنحاول نتعرض لأهمها. هنحاول نرسم بوليجون الأول، فممكن نبتدي نرسم بوليجون بسيط على سبيل المثال. وليكن ده. هنبتدي ندوس ونتحرك على حدود الخط. تحاول تكون دقيق في تحركك في الرسم بتاعك، بتمشي مع الخط وتشتغل على زوم أكبر. بس طبعا احنا نحاول نعمل بسرعة عشان ما يبقاش وقت الفيديو طويل. بنبتدي نرسم الشكل المقفول او البوليجون. بنحاول نرسم لو في بوليجون خارجي وفي جواه شكل تاني او فيتشر تاني، بنحاول نرسم فيتشر الكبير اللي بره الاول، وبعد كده بنبتدي نرسم اللي جواه زي ما هنشوف. دلوقتي احنا ممكن وصلنا الاخر. بنقفل الشكل بكذا طريقة، منها الدبل كليك او F2 دبل كليك فقفل لنا الشكل.
دلوقتي في فيتشر موجود جوه بس هو مش ظاهر، فاحنا عشان نشوف اللي موجود تحت البوليجون اللي قدامنا هنيجي على اللاير في التيبل اوف كونتنت، هندوس دبل كليك عليها وهنروح على الديسبلاي، القائمة بتاعة الديسبلاي، وهنخلي الشفافية بتاعتها 50% مثلا بحيث انها تبقى شفافة او تبين اللي تحتها، هيبتدي يبان اللي تحتها. دلوقتي هنشوف ازاي نقدر نرسم البوليجون اللي جوه، اللي هو انترميديت ميتا فولكانيك، هنختاره ونرسمه. برضه هنمشي مع حدود البوليجون اللي ظاهرة قدامنا ونحاول نرسمه. دبل كليك هنقفله، بيبقى بعد ما بيخلص رسم بيبقى هو موجود في السلكشن، هو مختارينه. هنحاول نفرغه من الشكل الكبير عشان ما يبقاش فيه اوفرلاب. هنروح على قائمة اديتور وهنقول كليب، قائمة كليب، هنختار الاختيار التاني وهنخلي المسافة 0 وهنقول اوكي. هنلاقيه اتفرغ بقى، ده منفصل عن ده. كده احنا رسمنا بوليجون خارجي وفي بوليجون داخلي جواه. لو شلنا الخريطة اللي احنا رسمنا منها هنبقى ظاهر معانا في الاخر بالشكل ده. او نرسم بوليجون تاني بس نسرع الريتم شوية، نسرع سرعة التسجيل بحيث ان احنا نقدر نشوف اكبر قدر من التركات اللي ممكن تقابلنا في طرق الرسم. كده احنا خلصنا البوليجون، نقفل الشكل. نبتدي نرسم البوليجون المنفصلة الصغيرة. بعد كده هنحاول نرسم البوليجون كبير، بحيث ان احنا نرسم بوليجون كبير نمشي مع حدود الوادي مثلا. وبعد كده هنبتدي نقطع منه باستخدام الكليب تول او باستخدام الكات بوليجون تول. مش هتفرق لو احنا رسمناه كله فيتشر واحد على اساس ان هو جيولوجي تايب واحد، وبعد كده هنبتدي نقطع منه على حسب التصنيف اللي احنا عايزينه. ده بيكون اسهل في الرسم. رتم سريع بس عشان نقدر نخلص اكبر جزء من الخريطة. بيظهر معانا بالشكل ده، رسمنا البوليجون الكبير. هنبتدي نرسم جواه ونستخدم التول بتاعة الكليب. هنستخدم التول، هنرسم الالتريشن زون اللي جوه. نبتدي من عند بدايته من هنا، ونبتدي نمشي مع الخط الخارجي كده، نكمل رسم. نمشي مع الحتة الخارجية بتاعة الالتريشن اللي موجود جوه. نستخدم التول بتاعة التريس عشان نمشي مع حدود الخط من بره. بعد كده نستخدم الستريت سيجمنت تاني ونبتدي نرسم. عند الخط نستخدم الستريت
عشان نمشي مع الخط مظبوط. نقفل هنا، بعد كده نستخدم الستريت. نكمل. كده هنستخدم التريس ونمشي مع الخط. في حالة استخدام التريس احنا مش بندوس على اي حاجة، اي كليك، بنتحرك بس، هو بيمشي مع حدود الخط، نوصل لحد الالتقاء بينهم هنا. بعد كده نكمل تاني الجزء اللي جوه. نمشي مع اخر حدود الالتريشن. نفس الكلام، نستخدم التول بتاعة التريس ونمشي. نستخدم التول بتاعة الستريت سيجمنت وبعد كده نقفل الشكل بتاعنا. رسم الالتريشن زون وهو موجود معانا في السلكشن باستخدام الاديتور تول، وهنقول كليب على اساس نفرغه. نفس الكلام هنلاقيه يتفرغ معانا بقى، ده فيتشر وده فيتشر تاني، وهنكمل هكذا كل الفيتشر اللي موجودة جوه او البوليجون اللي موجودة جوه هنرسمها بنفس الطريقة. هنبتدي بنفس الطريقة، مسرعين الريتم شوية. هنرسم كل اللي موجود جوه البوليجون الكبير اللي احنا رسمناه. هنرسم كل البوليجون الصغيرة وهنفرغها برضو بنفس الطريقة، بطريقة الكليب. هنستخدم هنبدل بين ان احنا نرسم ستريت سيجمنت وبين ان احنا نرسم تريسز على حسب الحاجات اللي مرسومة قبل كده، وهنحاول نفرغ كل الاشكال اللي موجودة جوه. هنرسمها ونفرغها من الالتريشن زون والسيدمنت اللي موجودة والكوارتز فين. نحاول نخلص كل البوليجونز اللي موجودة، وما ننساش في الاخر ان احنا بعد ما نخلص بندوس سيف عشان نحفظ الايديتنج. نحاول دلوقتي نرسم البوليجون التاني الكبير اللي هو في الجزء اللي تحت من الخريطة. برضو الخطوات على السريع لان مفيش جديد، هو تقريبا نفس اللي عملناه
في اللي قبل كده، بس حابين نشوف الخطوات على السريع بحيث ان عينينا تتعود وايدينا تتعود على الرسم. وبعد ما نخلص البوليجون الكبير هنبتدي نعمل نفس الكلام، نرسم البوليجون اللي جوه ونفرغها، نرسم الفيتشر الصغيرة اللي جوه ونفرغها. كده احنا انتهينا من رسم البوليجون، وده الشكل النهائي اللي احنا هنوصل له. آه، تقريبا رسمنا كل حاجة موجودة. ده بالنسبة للبوليجون. فاضل بس الوادي دوبوزيت او الاودية اللي هي في النص بين الجيولوجيا. دي مش محتاجين نرسمها بايدينا واحدة واحدة، هو البرنامج بيعملها اوتوماتيك. هنشوف ازاي ممكن نعملها. بنختار طبعا من الكرييت فيتشر، بنجيب الوادي دوبوزيت وبنستخدم تول اسمها اوتو كومبليت بوليجون. التول دي بنيجي على اخر حدود الشغل بتاعنا، وبعدين بنبتدي نرسم على الكورنر على اخر الحدود وننتهي عند نفس الكورنر. هو اوتوماتيك بيرسم كل الفواصل، بيديها الوادي دوبوزيت كل الاودية اللي موجودة، وممكن نشوف شكلها هيكون عامل ازاي على الستلايت ايمج. دي الخريطة بتاعتنا بعد ما رسمنا كل البوليجون. دي الاودية ودي الجيولوجيا، الالتريشن، كوارتز فين. دلوقتي هنحاول نرسم الستراكشر لاينز اللي هي الفولدز
والدايكس. هي الخريطة مفيش فيها كتير structure. في هنا الفولتس دي فهنرسم الفولت السينسترال، ده سينسترال نختاره برضو من ال create feature وبنمشي مع الخط وبنقفل معاه. والفولت التاني التكسترال برضو بنمشي مع الخط. بس عندنا في ترنش نرسم ترنش. عندنا في الدايك في عندنا فولت تاني. ده المفروض العكس، ديكسترال فولت. فكنترول زد بنرجع ونختار ديكسترال ونرسم الفولت بتاعنا. هنا في سكاي دايك نفس الكلام. هنا في فلس دايك. وهكذا هنبتدي نرسم كل الاستراكشر اللي موجود في الخريطة معانا. ده سكاي دايك. وهكذا هنبتدي نرسم كل الاستراكشر اللي موجودة في الخريطة. كده احنا انتهينا من رسم البوليجون واللاين ستراكشر لاين. استنونا ان شاء الله في الحلقة الجاية هنكمل مع الستراكشر ميجرمنتس اللي هي البوينتس، وهنتعامل مع ان شاء الله الاتريبيوتس، ان احنا ندخل اتريبيوتس، ندخل الانفورميشن بتاعتنا. وباذن الله هنشوف برضو ان احنا ازاي ممكن نطلع الخريطة في اللاي اوت. فان شاء الله انتظرونا في الحلقة الجاية، والتوفيق للجميع. اتمنى تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معادنا النهاردة مع الجزء الثالث من شرح تحويل الخرائط الجيولوجية الورقية لخرائط رقمية. كنا أخدنا في الجزء الأول والثاني كيفية تصحيح الخريطة، وبعد كده ابتدينا نرسم البوليجون والستراكشر لاين أو الستراكشر فيتشر اللي هي الفولدز والدايكس. هنكمل مع الستراكشر ميجرمنتس. الستراكشر بوينت بتبقى موجودة معانا على شكل سيمبل بسيط، شكل بسيط موجود واخد سترايك معين وعليه الاتجاه الدب دايركشن وعليه قومة الدب بالدرجات. عندنا ممثل عندنا الفوليشن والكوارتز فين، هم دول اللي احنا هنشتغل عليهم. محتاجين عشان نرسم الستراكشر دي. اول حاجة
محتاجين ان احنا نفتح الاتريبيوت تيبل بتاع الستراكشر ميجرمنتس من هنا open attribute table، وهنروح محتاجين نضيف فيلدز عشان نحدد فيها الدب. نرسم فيلد للدب، نخلي شورت انتجر زي ما هو، نقول اوكي. هننزل معانا هنا، نعمل اد فيلد تاني للدب دايركشن، دب دايركشن، هنلاقي نزل معانا هنا. ونضيف فيلد كمان ممكن للسترايب ونقول اوكي. بعد ما نضيف الفيلدز بتاعتنا هنقفل التيبل مش محتاجينه. هنروح بعد كده نعمل start editing. هنلاقي فتحت عندنا قائمة الإيديت فيها الستراكشر ميجرمنتس اللاير بتاعتنا. هنفتح من هنا من الإديتور تول بار القائمة بتاعت الاتريبيوتس، هندوس عليها، هتفتح لنا الاتريبيوتس عشان نرسم وندخل الاتريبيوتس في نفس الوقت. دي ممكن ناخدها كده ونحركها، نحطها على السهم اللي تحت هنا عشان تنزل تحت الكرييت فيتشر. نبتدي نرسم، ممكن نبتدي نرسم الكارتز فين اللي موجود قدامنا ده. محتاجين قبل ما نرسم محتاجين نروح على اللاير، كليك يمين وهنقول بروبرتيز، وهنروح على القائمة بتاعت السيمبولوجي هنا، وهنروح على الادفانسد تور اللي تحت، وهنختار روتيشن عشان نحدد الروتيشن فيلد اللي احنا محتاجين نعمل روتيشن عليه. وهنختار هنا الديب دايركشن ونخليه جغرافي، الزيرو بيتشير للشمال، 90 شرق، 180 جنوب، و270 غرب، وهنقول اوكي. وهنروح على القائمة بتاعت ليبلز عشان نظهر الليبل. محتاجين نظهر الليبل بنفس الشكل اللي احنا شايفينه قدامنا، فهنروح نقول ليبل فيتشر، نختار ليبل، وهنعمل ليبل على حسب قيمة التب اللي احنا هندخلها، ونختار السيمبل بتاعنا، وهنروح على نخليها كده، وبعدين نجرب نشوف هيظهر معانا بالشكل معين. بعد كده هنظبطه بحيث ان هو يبقى موجود مع اتجاه الديب دايركشن. هنقول اوكي. هنبتدي نرسم، ممكن نبتدي بالكورتز فين اللي موجود قدامنا ده. هنختار من القائمة بتاعت الكرييت فيتشر الكورتز فين هنا، ونروح ندوس على النقطة في نص النقطة. هنلاقي على طول نزلت معانا في القائمة بتاعت الاتريبيوتس بالنسبة للفيتشر اللي احنا بنرسمه. محتاجين ندخل قيمة الدب اللي هي 40 درجة، وقيمة الدب دايركشن اول ما نستخدم التول بتاعت الروتيت تول هنا، ونعمل روتيشن بالشكل ده بحيث ان احنا نظبطها مع اتجاه الفيتشر. هنلاقي قيمة الديب دايركشن اتقرت هنا من الروتيشن اللي احنا عملناه، وهكذا هتبتدي القيمة وعليها الليبلز بتاعها. احنا ممكن نغير اللون بتاع السيمبل، نخليه لون احمر مثلا او اي لون عشان يبقى ظاهر معانا، نبقى شايفين شكله عامل ازاي. الليبل موجود هنا على الجنب، احنا محتاجين الليبل يبقى موجود على اتجاه الديب دايركشن زي كده بنفس الشكل. دي هنعملها ازاي؟ هنروح على الستراكشر ميجرمنتس لاير من هنا، كليك يمين ونقول بروبرتيز. استنى تفتح لنا القائمة، قائمة ليبل. هنروح على البليسمنت بروبرتيز، ونروح نقول له اعمل لنا، حط لنا الليبل at an angle specified by field عشان يحط لنا الليبل على زاوية واخدها من التيبل اللي هو هيبقى الروتيشن فيلد هنا اللي هو الديب دايركشن. وهنقول له جغرافي، ونقول له بليس perpendicular to the angle عشان يحط لنا عمودي على الزاوية بتاعت الديب دايركشن. هنقول اوكي. اوكي، نلاحظ الفرق اللي حصل، الرقم اتنقل بقى هنا تقريبا على اتجاه الديب دايركشن. لو احنا نخفي الخريطة الأساسية اللي احنا بنرسم منها، هيبقى موجود معانا السيمبل بالشكل ده والليبل عليه. ممكن نجرب نرسم فوليشن، ناخد فوليشن ونرسم ده، ندخل قيمة الديب على طول 80،
ونعمل روتيشن عشان نشوف الروتيشن بتاعنا. هنلاقي الديب دايركشن الزاوية اتغيرت. ممكن برضو نغير لونه بحيث ان هو يبقى ظاهر معانا، نقدر نشوفه ونقارنه. نعمل كلير سيلكشن ونبتدي نشوفه، هنلاقيه موجود معانا بالشكل ده. وهكذا هنبتدي نرسم كل الفيتشر اللي موجودة معانا بنفس الطريقة. فوليشن تاني، وندخل قيمة الدب 70، والروتيشن الزاوية هيقراها معانا من الروتيشن اللي احنا عملناه. وهكذا هنبتدي نرسم نكمل بقية الفيتشر. بعد ما بنخلص رسم هنلاقيها ظاهرة معانا بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا، الستراكشر ميجرمنتس. وممكن بعد كده نبقى ناخدها بناء على قيمة الديب والسترايك والديب دايركشن. ممكن نبقى نعمل الروز دايجرام زي ما نحاول ان شاء الله نشوف بعد كده. دلوقتي احنا رسمنا كل الفيتشر اللي موجودة على الخريطة، البوليجون والستراكشر لاين والستراكشر ميجرمنتس. هنشوف ازاي بعد كده ممكن نتعامل مع الاتريبيوتس، بحيث ان احنا ندخل الاتريبيوتس بتاعت الروك تايب والديسكريبشن والكلام ده كله مرة واحدة. هنفتح الخريطة الأساسية اللي احنا رسمنا منها، وهنروح على الليجند. لو في description او في وصف معين احنا عايزين نضيفه في الداتابيس بتاعتنا او في الاتريبيوتس، بنروح على البوليجون لاير بتاعت البوليجون اولا، ونعمل open attribute table. لازم نكون فاتحين الايديتنج على اساس نقدر نعدل جوه التيبل هنا. الجيولوجي كود، جيولوجي تايب، لو احنا عايزين نضيف اكواد بحيث ان احنا نخلي كود مختصر لكل فيتشر من دول، ممكن نعمل الكلام ده لكل الفيتشر مرة واحدة. نعمل الاول نقول select by attribute، بحيث ان احنا نختار كل الفيتشر المشتركة اللي هو على حسب الجيولوجي تايب. نقول اللي بتساوي، ونجيب get unique value هيجيب لنا كل القيم اللي موجودة. فممكن نجيب ناخدهم واحد واحد التريسز، ونقول له دبل كليك عليه فبينزل لنا هنا. نعمل verify للإيكويشن بتاعتنا، هنلاقي الإكسبريشن بتاعتنا مظبوطة، نقول apply. في الحالة دي هيعمل لنا selection على التريسز بس، اللي هو 14 فيتشر عمل عليهم selection من 194 فيتشر اللي موجود. هنختار show selected record only، كده ديت الفيتشر اللي معمول عليها selection. فممكن في الحالة دي ندخل لهم كلهم الكود مرة واحدة. هنقول جيو كود، هنقول كليك يمين ونقول فيلد كالكوليتور، ونكتب هنا ان الفيلد ده بيساوي، بس هنحطه بين قوسين ونحط الكود اللي احنا عايزينه، وليكن التريسز نمثلها بالتي، ونقفل القوس ونقول اوكي. هنلاقيهم كلهم اخدوا الكود بتاعنا. وهكذا لو احنا عايزين نضيف الديسكريبشن، وهنعمل كل الكلام ده بالنسبة لكل فيتشر. هنروح نختار select by attributes، ونروح نختار تاني بس مش هتبقى نشيل التريسز، ونختار الجيولوجي تايب ونقول get unique value، ونختار intermediate metavolcanic مثلا، هتنزل لنا وهنقول apply. هو كده هيختار لنا الانترميديت ميتافولكانيك بس. وهكذا نعمل الفيلد كالكوليتور وندخل الكود اللي احنا عايزين ندخله هنا. بدل التي ممكن يبقى الانترميديت ميتافولكانيك IMV مثلا على سبيل المثال. تحط الاكواد اللي انت عايزها، فهيبتدي يكتب لنا الكود بتاعنا في التيبل لكل الفيتشر مرة واحدة. وهكذا لو احنا عايزين نحسب هو اوتوماتيك هنا حاسب الاريا، المساحة بتاعت كل بوليجون، هو حسبها على طول من الرسم من الداتابيز.
فحسب لنا المساحة بتاعت كل الفيتشر اللي موجودة. ممكن نتحكم في المساحة ان احنا نعدلها. كليك يمين، وهو ده الفيلد ده created automatic. نقفل الاديتور، نقول سيف edit الاول كده عشان نحفظ الشغل بتاعنا، وبعد كده نقول stop editing. لو احنا محتاجين نضيف فيلد تاني للمساحة بدل اللي موجود ده، بحيث لو هو مش موجود احنا ممكن نكريته. تيبل add field ونسميه area، ونخلي دبل. اوكي، هينزل معانا هنا. كليك يمين وهنقول calculate geometry، وهنقول له yes، وهنقول له احسب لنا الاريا بتاعتنا، البروجيكشن بتاعنا اللي هو الUTM 36، وممكن نحسبها سكوير كيلومتر مربع، ونقول اوكي ونقول يس. هيبتدي يحسب لنا الاريا بالكيلومتر مربع. القيمة صغيرة قوي فممكن نستخدم المتر. نرجع تاني calculate geometry، يس، ونقول له خليها لنا بالمتر لأن المساحة صغيرة. نقول له سكوير متر، نقول له اوكي يس. هنلاقي تقريبا نفس القيمة اللي موجودة قدامنا هنا. ده لو احنا هو مش حاسب المساحة واحنا محتاجين نحسبها، لكن عشان احنا عاملين جيو داتابيز فهو اوتوماتيك بيحسب المساحة وبيحسب اللينس. كذلك بالنسبة للستراكشر لاين هنلاقي حاسب اللينس الطول. وبرضه بنفس الطريقة ممكن ندخل الأكواد، وممكن ندخل description، ممكن ندخل الانفورميشن بتاعتنا زي ما عملنا في البوليجون. بعد احنا ما بنخلص الرسم بتاعنا بنستخدم التول بتاعت الايدنتيفاي. اي فيتشر في الحالة دي بنقف عليه. ممكن نخفي بس الخريطة اللي احنا رسمنا منها. اي فيتشر بنقف عليه كليك فبيجيب لنا كل الانفورميشن اللي احنا دخلناها في الداتابيس بتاعتنا. وهكذا احنا كده حولنا الخريطة بتاعتنا لخريطة ديجيتال. الخريطة الورقية حولناها لخريطة ديجيتال. الخطوة اللي جاية ان احنا نحاول نحطها في اللاي اوت، بحيث ان احنا نخرجها كخريطة مطبوعة او نحولها لصورة. التول بتاعت الإديتور ممكن نخليها هنا، خلاص مش محتاجينها دلوقتي. احنا عندنا القائمة من هنا، القائمة اللي احنا بنعمل عليها او الويندو اللي احنا بنعمل عليها شغلنا اللي هي الداتا فيو. عندنا في اللاي اوت فيو، فنختار اللاي اوت فيو دي اللي هتعمل لنا اللاي اوت اللي احنا هنخرج فيها الخريطة بتاعتنا. بنروح على فايل ونختار page and print setup، بحيث ان احنا نظبط البيج بتاعتنا. بنبتدي نختار البرينتر بتاعتنا، خليها الPDF، ونختار السايز بتاعنا زي ما احنا عايزين. ممكن نعمل سايز A0 A3 A4 زي ما احنا عايزين. فممكن نجرب على A0 لان الخريطة حجمها كبير، وهنقول له سكيل ماب element، وممكن نخليها لاندسكيب من المنطقة بالطول، ونقول له اوكي. نبتدي نختار السكيل بتاعنا اللي احنا محتاجين نظهر عليه الداتا، وهو 1:1000. التول بتاعت الهاند بنبتدي نحرك الخريطة بتاعتنا، نجيبها الشكل اللي احنا المساحة اللي احنا عايزين نغطيها. ونستخدم التول بتاعت السلكشن بحيث ان احنا نصغرها شوية كده، ونستخدم التول بتاعت اللاند بحيث ان احنا نظبطها في منتصف الخريطة. وممكن نخلي المساحة اللي تحت دي نحط فيها الليجند، نحط فيها لوكيشن ماب، نحط فيها السكيل بار، نحط فيها كل الانفورميشن بتاعتنا.
ممكن نعمل insert ونعمل insert لليجند، ونختار الحاجات اللي احنا عايزينها تظهر معانا في الليجند، نقول له next finish. يظهر معانا الليجند بالشكل ده. ممكن نكبره او نصغره ونتحكم في مكانه. ممكن نبتدي بقى نتعامل مع البروبرتيز بتاعت كل لاير من دول بحيث ان احنا نعدلها. ايتم، ونروح نختار كل واحدة من دول. الستراكشر ميجرمنتس ممكن نخليها في كولم، والستراكشر في كولم تاني، بليس ايتم ان انيو كولم بحيث ان هي تبقى في كولم تاني، والجيولوجي انتربريتيشن تبقى في كولم ويبقى متقسم على 2. الكولم متقسم على 2. نقول له اوكي، تظهر معانا بالشكل ده. نبتدي نكبرها ونحركها في المكان اللي احنا عايزينه، ونبتدي نشوف اللي اوت تول بار دي، ونبتدي نشوف الاكشوال سايز بتاعنا. ده الحجم اللي هيظهر معانا في الاخر في الطباعة، ده السايز اللي هيظهر معانا مطبوع. وهنلاقي الليجند بتاعنا موجود في كل الفيتشر اللي احنا دخلناها. all other value دي اللي هي بتبقى القيم اللي مش واخدة اكواد، ممكن نشيلها من هنا من اللاير properties. نروح نختار من السيمبولوجي ونقول له احنا مش عايزين all other value دي. اوكي، هتبتدي تختفي معانا. وكذلك بالنسبة للستراكشر هنقول له مش عايزين all other value، وكذلك بالنسبة للميجرمنتس هنقول له مش عايزين all other value. يظهر معانا الليجند بالشكل ده. ممكن نشوف الهول بيج، الخريطة كلها. ممكن نحط الجريد بتاعنا اللي احنا محتاجين نحطه. كليك يمين على القائمة بتاعت الداتا فريم اللي هي اللايرز بروبرتيز، ونروح على القائمة بتاعت جريد ونقول نيو جريد. جرافيكال اللي هو بيدينا احداثيات لا تولونج، والميجرد اللي هو بيدينا الاحداثيات بتاعة البروجيكشن بتاعنا اللي احنا مستخدمينه، اللي هو في الحالة دي هيبقى اليو تي ام زون 36. هو بيقرا لنا هنا الاحداثيات. نحط الانترفال بتاعنا كل 100 متر كويس. نيكست فينيش، نقول ابلاي. هنلاقي الاحداثيات الجريد نزلت معانا زي ما احنا شايفين كده. دي احداثيات اليو تي ام. نرجع تاني للهول بيج، وممكن بعد كده نحط انسيرت. عندنا حاجات كتيرة ممكن نحطها. ممكن نحط النورث ارو، نختار الشكل اللي احنا عايزينه نحطه في المكان اللي احنا عايزينه. ممكن نحط انسيرت نيكلاين، ده هيرسم لنا خط حوالين المنطقة كلها والمساحة كلها اللي احنا محددينها او اللي احنا شغالين عليها. لو احنا حابين نعدل في الباك جراوند مش محتاجين اللون الازرق ده، ممكن نيجي هنا دبل كليك عليها ونشيل الباك جراوند كولر نخليها نون. اوكي، ممكن نحط انسيرت، وممكن نحط سكيل بار ونختار السكيل بار اشكال كتيرة. نختار الشكل اللي احنا عايزينه ونقول له اوكي. هينزل معانا هنا السكيل بار. ممكن نخلي ده هنا كده. نبتدي نتحكم في الخريطة في تنسيقها، نحط الفيتشر، نحط الحاجات بتاعة الخريطة الاليمنتس في مكانها زي ما احنا عايزين. الليجند هنا اللي احنا عاملينه لو احنا عايزين نعمل له فريم دبل كليك عليه ونقول فريم. ده بالنسبة للليجند، ونقول له اعمل لنا بوردر
خط تخين شوية. ممكن نعمل مسافة في الاكس بحيث ان هو ما يبقاش الخط جنب السيمبل على طول. ممكن نخليه 10 ونقول له اوكي. هنلاقي الشكل ظهر معانا الليجند. نستخدم الهاند ونروح نتحرك على الليجند. ممكن بالبقرة نكبر ونصور برضو، وهكذا نبتدي ننسق في الخريطة بتاعتنا بالشكل اللي احنا عايزينه. ندوس عليها السكيل بار مثلا، ممكن نخليه نحرك السايز، نغير السايز بتاعه لحد ما يدينا قيم ثابتة. يبقى 0 75 150 و150 وهكذا. نحركه ونحطه في المكان اللي احنا عايزينه. وعندنا حاجات تاني كتير ممكن نضيفها من قائمة insert. ممكن نضيف dynamic text، دي حاجات على طول بياخدها باي ديفولت. لو احنا قلنا له ضيف لنا الكوردينيت سيستم، فهو هيضيف لنا البارامترز بتاعت الكوردينيت سيستم اللي مرسوم. ممكن نتحكم في السايز بتاعها، دبل كليك عليها ونقول change symbol، وممكن نخلي الخط بتاعنا كبير شوية 15 أو 16 وبولد هكذا. ينزل لنا الانفورميشن عن البروجيكشن اللي احنا مستخدمينه والبارامترز وهكذا. لو احنا كمان عندنا صورة قمر صناعي احنا واخدينها، ممكن نحطها في الخلفية بتدي منظر أفضل. ممكن نضيف insert، نضيف dynamic text في حاجات كتير، الأوثر والدات سيفت والدوكيمنت نيم والكرنت ديت والكرنت تايم. ممكن نضيف كل الكلام ده كمعلومات معانا. ممكن نضيف لو في صورة على الجهاز محتاجين نحطها، بنختارها من بيكتشر. تايتل للخريطة، لو احنا عايزين نضيف تايتل للماب بتاعتنا بنكتب اسم المنطقة. بنكتب اسم الخريطة ونحطها في المكان اللي احنا عايزينه وهكذا. بعد ما بنخلص وننسق الخريطة بتاعتنا بالشكل اللي احنا عايزينه، ممكن نروح نعمل لها اكسبورت فايل، اكسبورت ماب، ونختار الفورمات بتاعنا PDF، ونروح نختار المكان اللي احنا محتاجين نحط فيه الداتا بتاعتنا، ونقول جورجي ماب، ونديها اسم المنطقة أو الاسم اللي احنا عايزينه. اوكي ATM 36، ونختار الريزولوشن بتاعنا نخليه 100، ونخلي الفورمات بتاعنا بيست، الكواليتي بتاعتها تبقى بيست أعلى حاجة، ونعدل زي ما احنا عايزين في الفورمات. لو احنا عايزين نعمل ضغط ونقول له اكسبورت PDF layers، ونقول له سيف. وممكن نروح على بعد ما يخلص اكسبورت كومبليت هنروح على المكان اللي احنا حفظنا فيه الخريطة بتاعتنا ونشوفها بالأدوب. بعد ما حولناها وعملنا لها اكسبورت ننتظر ان هي تفتح بس معانا. بتبقى ظاهرة معانا الخريطة في الاخر بالشكل ده. نشوف الاكشوال سايز، ده الاكشوال سايز لو احنا طبعناها هتظهر معانا بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا، عليها كل الكلام اللي احنا رسمناه، عليها الليجند سكيل بار، ممكن نصغرها شوية نخليها 50%. بتبقى ظاهرة معانا بالشكل اللي احنا شايفينه. كمان بتبقى نازلة في PDF على شكل layers. بنقدر نظهر اللايرز، بنقدر نلاقي كل الحاجات اللي احنا رسمناها، نخفي اللي احنا عايزينه ونظهر اللي احنا عايزينه. لو احنا عايزين نخفي حاجة ونظهر حاجة وهكذا بنتحكم فيها.
وده كان نهاية الجزء الخاص بالشرح تحويل الخرائط الجيولوجية الورقية لخرائط رقمية حديثة احنا ممكن نستخدمها. اتمنى تكونوا استفدتوا معانا، واتمنى ان يكون الشرح عجبكم، واشوفكم ان شاء الله في سلسلة جديدة وحلقات جديدة، وبالتوفيق للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.